فانت عديت من رقم 1 ازاي حتى تصل ل 999 مش مكسوف على خيبتك وبتشتم كمان. يا اللي مش عارف تعرف سيدك ابن خلدون قال ايه، وسيدك الخوارزمي قال ايه، وسيدك عباس بن فرناس قال ايه، وسيدك الباز قال ايه، وسيدك البرادة قال ايه، وسيدك زويل قال ايه. ما هم دول اسيادك لانهم مجتهدين في العلم. انت مجتهد في ايه؟ انا الحمد لله علمني ربي فاحسن تعليم. هذا العلم لا رايته عندكم في مدارسكم، وما أدرك بالمدارس الدراسة، ويا ريت تلاقي ليها شعير ولا غلة ولا رز تدرس إلا بقيت كسول وهبل وعبيط وسباب كمان. تعديت من الواحد الحركي ازاي؟ ما كما ذكرنا القانون قائم على الزوجين، الأحرف المسميات والأرقام تاريخ ميلاد سعادتك، والاسم القائم على الأحرف اسم واحد والأرقام قائمة على زوجين، البداية والنهاية وما بينهما الاسم اللي المفروض انه يشكل لك كتاب تعمل به. بما انك محمد ما تبقاش حرام، بما انك محمد ما تبقاش نصاب، بما انك محمد ما تبقاش كسول، بما انك محمد لازم تغير للأحسن، بما انك محمد تبقى فيك السماحة لأنه الصادق الأمين. انت عملت ايه باسمك يا سي محمد يا صاحب هذا العصر والأوان، ويا إبراهيم ويا هلال ويا علي؟ هذه الأسماء إن لم يكن لها علم وتشكل لك كتاب فلن ترى لما خلقت وإلى أين أنت ذاهب. رقم 1 اللي قبل ما توصل له قبله زوجين، مثلث نواة الذرة يخرم عينك وعين اللي أدخن منك وعين علمك التايه في المادة السوداء بالدرجة النسبية القائمة على خيبتك 99 و9 درجة مئوية غير قادر على انك تكملها بهذا الواحد، لانك لا تمتلك قانون التشغيل القائم على هذا الواحد اللي يتسبقه زوجين. مثلث نواة الذرة لواقح الرياح اللي منها خلق كل شيء من خلال امر الله. وعندما امر هذه اللواقح يا لواقح صارت ارض بمقياس الذره حتى يقام عليها هذا الواحد على اساس متين، الى ان تعي ان يحمل هذا الاساس المكون من ذره مقياسها الارض الى ان تصل الى ذره لواقح الرياح اللي لا ترى بمجهر سعادتك، مرورا بالنانو حلنتانو الى الفانتو كانتو حلنتو، الى ان تصل يا باتشي ينحصر هذا العلم بين زوجين. عشان تعرفوا سحب البساطه من تحت رجلين سعادتك يا تافه هايف، سحبوا علمك طوروه وادوهولك في جلباب تاني وغير قادر على انك تستورد منهج دراسي حديث لانك فقير النفس. وفقير النفس يعني هذه النفس لا تمتلك علم، وإن لم تمتلك علم فيستحسن لها أن تقتل نفسها، بما أن قال اقتلوا أنفسكم إن كنتم صادقين. ونحن نعي أننا لا نقتل أنفسنا لأنها لا تهون علينا، لأنه يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فانت عديت من رقم 1 ده ازاي؟ ده مقياس كل المقاييس، المثلث اللي مقياس من لا مقياس له، لكن كيفية حراك هذا الواحد المخلوق. وهنالك فرق، أي هناك فرق بين الخالق والمخلوق.
الوحدانية الخالقة، وهذه الوحدانية تصف الله، والوحدانية الحركية المسماة بالحركة الدائمة، أي الديمومة اللي بتبحث عنها ولن تصل إليها، وبينك وبينها برهة من البصر. انظر بس كده بالتدبر، نظرة تدبر في الله. أينما تولي وجهك تجد الله أمامك. ومعنى كلمة الله الكمال والجمال في شخص إنسان قابلته، في شخص المنظومة المخلوقة. ما هو الإنسان قابلته ده مستخلف من الله، يا يأتيك بجديد يا يأتيك بما هو هايف يضل سعادتك أكثر من تضاعف. فهذا المقياس الحركي القائم على الزوجين، لأنه يشكل قانون الحركة الكونية، إلى أن تعي الأحرف والأرقام الحركية، لأنه قانون قائم على الزوجين، الأحرف والأرقام. ده انت على معرفة اللام كان رئك نشف ونسبتها لشمسية العمد، لام شمسية. هتعرف حركية ازاي بدأت من لا شيء القائم على لواقح الرياح اللي لا تراها لا شيء بالنسبة لسعادتك، ولكنه شيء عظيم بالنسبة لرب العرش العظيم الخالق، لأن هذا ما يسمى أدراج الرياح اللي بها كل ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فرقم واحد حتى تعي أنه رقم حركي أيها الضال، وتكمل به النسبة المئوية والنسبة الألفية، إلى أن تعي أن هذا وذاك من أول الواحد ينجب 9. امال أنت ابن مين؟ ما أنت ابن هذا الواحد. عندما خلقها خلق منها واحد الذكر، ومنه انشقت الأنثى. الذكر يشكل نواة العشار، لأن من هذه المادة تكونت الأنعام والأنفس القائمة على الزوجين، الإنسان والأنعام. فده الواحد الحركي اللي قاعد يحوله لحد ما لقى زوجته بعد 40 سنة، وال40 دول مقياس، لأن عندنا ده رقم 41. ما احنا قلنا وفهمنا إن هذين الزوجين هما سوءتهما أهل السماء. يبقى أهل السماء نور بنسبة 199%، ونحن بدرجة 1، وهذا الواحد هو كما ذكرت في العديد المقياس، لأنه استخلفه الله. الواحد بقى 7 مليار واحد ما عادش عارف حاجة، ما عادش عارف إنه هو مستخلف، مستني ما ينزل له يبقى نبي كده. ما انت ايه؟ ما انت نبي بالجديد. ليه ما سالتش ربك بينك وبينه في الخلوه من خلال تدبرك في القرانيات اللي قريتها من اول الزبور مرورا بالانجيل الى التوراه الى القران؟ يعني ما عرفتش رقم واحد؟ ده انا هعرفك الالف اللي فيه الاستعاذه ده فيه ايه. اول ما نطقت البقره، واعرف ايه البقره كيفية الخلق من خلال الذرة اللي أخذت، حتى تكون لك مقياس من خلال التدبر كيفية الإحياء وكيفية التشبيه وكيفية العلم الثابت اللي لا يضل ولا يضل. فعندما وعيت أن الأحرف والأرقام تشكل لنا منظومة حركية، وصلت للام أنها حركية. وتدليسك يا ضعيف الإيمان نسبت هذه اللام للعمدة، قلت لام شمسية العمدة، وسخنت له الترعة. يا تايه اللي ما انتش عارف انت مين ورايح فين، بقانون فرض كفاية مستخلف في الأرض لرب العرش العظيم. أأنت مستخلف؟ أأنت من الخلفاء الراشدين؟ لا والله، إني أراك بلا رشد، من الإخوان اللا راشدين الغير راشدين. لأنك لو كنت سمعت القرآن كويس وعرفت أنا بقول إيه
كنت تذكرت في القرآن الشياطين والعفاريت والجن اللي زيه وزيك، امال احنا مين؟ اللي يجروا بالليل كده ويصبحوا ورا بعض ده، وقال لك والله إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد. يا أخي ده الثقلين يا أخي، الثقل اللي بيشكل أساس الثقل اللي من 70 ذراع إلى تحت عرش الرحمن، هذا ثقل. ونحن رقم 2 بمقياس هوى، فهوى عندما تعي هذا المقياس درجته قد إيه وانت قد إيه بالنسبة له لا ترى إلا بالميكروسكوب، طفيل دودة بالنسبة له مخلوقة منه من الأرض. امال انت جاي من أحشائه، من منتصف بالظبط من الأرض، وهذه الأرض بين السبعة والمساء، وما أدرك السبعة والمساء. ده فيلسوف اللي بتكتب هذا، ده أنا مش ناسيها لك ومسامحك من قبل ومن بعد، لكن حق الله أنا ماليش فيه، حق الله أنا ماليش فيه، لكن أنا كبشر بيا شر زي وزيك وأعرف لما زلك لسانك، فعلشان كده أنا مسامحك. ولذلك تراني مسامح من قبل ومن بعد، بما إني علمت من الله أنني لا شيء، أسكن لا شيء ومخلوق من اللا شيء، قد ما كانت عظمت من 70 ل70، وأعي أنه بمقياس ذرة في عرش الرحمن ويجوب في فلاه سبحانه وتعالى. هذا الظل يوصل من 70 ذراع تحت. نار السموم دي 7 في ذاتها، 7 مسام، زي ما انت في 7 مسام، زي ما فوقك برضه 7 مسام. مثلث لا يضل ولا يضل، مقياس التايه يا تايه. فالواحد الحركي، الرقم الحركي، بما أن الواحد الخالق هو من وجد هذا الواحد القائم على ظل ذي 3 شعب يجوب في فلاه الرحمن بقانون الدفع الذاتي، القائم على علم الذرة، هذا هو خلق الله كامل مكمل 100%. وعندما ينفجر النجم يبقى هذا 101 101، الواحد ده حركي على طول بمقياس ذرة، أنه الخلق لموسوعون من خلال هذا السنة. أصلك أنت محتاج اللي يعلمك من الأول، بما إن أبوك ما علمكش وأمك ما علمتكش، علموك إزاي تسد الناس. أنا هأدبك يا حبيبي، أنا بالإنابة عنهم يا حبيبي، بالأدب والأخلاق، هوضع لك مقاييس نسبية يا حبيبي، لا تضل ولا تضل، وما تتوش تاني يا حبيبي، وما تشتمش حد، ما تشتمش حد، تشتمش حد يا حبيبي، وخد عسلية قبل ما تنام. فالواحد الحركي وضعه الله لدوامه مش لفنائه، حتى تعي ما معنى الدوام، وأنت فيه وبه تحيا ولا تدري. لو ما كانش بيحبك ما كانش خلقك، لا ده خلقك إلى أن تعي أنك ميت بمقدار مبين ومعلوم، 60 70 فوق 70. الموتة الصغرى كما كان أهل الكهف، لنا مقياس. ما خلقكش كده علشان يتعبك ولا تسيب الناس لا، ده خلقك يختبرك في هذا الكتاب العظيم، قرأت منه ايه، ولا هتحشر أعمى لم ترى كوكب ولا نجم ولا شمس ولا قمر ولا أي شيء غير إنك تسيب الناس. رقم 1 الحركي يتسبق زوجين، مثلث نواة الذرة لواقح الرياح، منها هيتكون مقياس الذرة المرئية وليست المجهرية.